معكم قناة مريم زدي شانيل. بقاو معايا باش تشوفوا لا فيديو. السلام عليكم البنات، كنتمنى انكم تكونوا كلكم بخير وعلى خير وبصحة جيدة. اليوم غادي نتكلموا في هذا الموضوع كيهم المرأة. هذا الموضوع هو لي زانفيكسيون اورينير اولا التعفنات البولية باللغة العربية، وبالدارجة ديالنا حنا كما كنقولوا حرق البولة، البرد، بليزيور نوميناسيون. غنبداو بune petite définition de l'infection urinaire. شناهي l'infection urinaire؟ نورمالمون لي زورين ديالنا، البوله ديالنا اليطا نورمال ديالها كتكون نقيه، كتكون ستيريل، ما خاص يكون فيها حتى شي ميكروب. en cas d'infection كتكون une colonisation bactérienne في لي زورين. donc pour mieux comprendre شناهي la cystite ولا شناهي l'infection urinaire et comment ça se passe chez la femme. عندنا les deux orifices l'anus et l'urètre عندنا متقاربين، ce qui favorise de plus أن la femme تجيها l'infection urinaire. خدينا هنا مثال ديال واحد لا بكتيري ابلي ايشيريشيا كولي اللي كتمحن فريمون لي فام en cas d'infection. كتكون نورمالمون هي في لي زانتيستان، كاينه في لا فلور كومونسال ديال المصران ديالنا، كتكون في الخروج. دونك كاينين عادات اللي هما تيخليو الاشيغيشيا كولي يطلع لينا لي زورين وتكوزي لينا اون انفيكسيون، اللي هو طريقه الغسيل خاصو يكون نورمالمون من الامام الى الوراء، ماشي من الوراء الى الامام، لاننا هكذا كنقلوا البكتيريات، كنخليهم يطلعوا لنا لا فيسي وكيديروا لنا لانفيكسيون. حاجه اخرى كتقدر دير لنا هاد الانفيكسيون هو عدم شرب المياه كميه كبيره، وعدم التبول، لانه مني ما كيتبولش الواحد على الاقل كل ساعتين كتمشي لينا لا بكتيري تطلع لينا لا فيسي وكتبدا تكاثر. مني كنتبولو كيوقع ان فيدانج دو لا فيسي سو كي إليمين لي بكتيري. دونك بالنسبه لي فام اللي ما كيشربوش الماء بزاف وتيبقاو حابسين البوله ديالهم لسوايع عديده بعض المرات نهار، لي بكتيري كي il s'adhère à la surface ديال لا باروا ديال لي سيلول د لا فيسي وكدير لينا une inflammation ولا une infection qui se traduit parfois par la présence ديال لو سون في البوله، كيولينا الدم في البوله. علاش؟ حيت لي بكتيري لصقوا لينا على لي باروا وتيهبطوهم لينا. دونك عندنا 3 تيب ديال لي انفيكسيون اللي غنهضروا عليهم اون جينيرال. عندنا لا بيلونيفريت. شناهي لا بيلونيفريت؟ هي كومبليكاسيون، يعني الله يستر كيكون عند الواحد حرقة البول وما كيتخيطش ولا تيبقى ناعس عليه، كيطلع ليه هذاك الشيء الكلاوي وكيدير ليه لا بيلونيفريت، بحال كيطلع الميكروب الكلاوي ديالو. دونك بور لو دوزيام تيب كاينه لوريتريت شي لوم. لوريتريت تنقولوا انتي عند لوم يعني عنده ان كوندوي من لا فيسي حتى لوريتر، حتى بعض المرات تقدر تكوزي لنا اون بروستاتيت، وتقدر تكون دي بكتيري اللي تيكونوا سيكسويلمون ترانسميسيبل. اي لا سيستيت بيان سور هو لو ترويزيام تيب شي لا فام اللي كتكون متعرضه حيت لو كانال عندها الي بلو كور. حاجه اللي بغيت نوصي للبنات، المراه الحامل خاصها دير اتونسيون بزاف من لانفيكسيون اورينير، ولا غير حسات بكثره التبول اللي كان بلا حريق حيت كيؤدي الولاده المبكره، وانتم في غنى عن ذلك. لهذا ديما الا حسيتي بشي حريق، حسيتي براسك عندك كثره تبول، ما تزيديش انك تمشي عند الطبيب ديالك وديري تحليله الخاصه بالكشف عن البكتيريات في البوله، ولا لو سي بي تنقولوا ليكزامان سيتوبكتيريولوجيك اورينير. هاد لو تيست اللي هو اللي كيخلينا نغيفيليو على لا بريزونس ديال لي بكتيري في لي زورين، واش عندنا ميكروب ولا لا.
وإلا كان كنديرو لونتيبيوغرام و ليدونتيفيكاسيون، يعني بهاد لو تيست كتقدري تعرفي شنو هو الدواء اللي تاخدي الا كان عندك حرقة البولة. دونك هنايا كاينين جمعت لكم هاد لو طابلو فيه لي سيمبتوم، شنو هما هي العلامات ديال حرقة البولة ولا ديال لي زانفيكسيون اورينير. دونك اونفي كونستون ديوريني، يعني كل مرة تجيني البولة. دي برولور ديورون لا ميكسيون، يعني حراق عند كل تبول. لي زورين كتكون فيهم واحد اون موفيز اودور، كتكون فيهم الريحه، كيكونوا طروبل مخلوطين، ولا كيقدر يكون فيهم الدم اللي جاي من حيت لي بكتيري كيلصقوا لينا في لي باغوا اورينير، كيهبطوا لينا الدم. كيكونوا دي دولور في لو فونتر، كيكونوا الام في لو با ديال لو فونتر. دونك بور لا بريفونسيون كيف ما قلت لكم من لي انفيكسيون اورينير، il faut boire beaucoup d'eau، نشربوا الماء بزاف. il faut aller aux toilettes، ما خاصناش نديباسيو شاك 2 à 3 heures، خاصنا نإليمينيو لي زورين ديالنا، سينو غادي تبدا لا بكتيري تكاثر لينا في لافيسي ديالنا وغادي تجينا اون انفيكسيون اورينير. après chaque rapport sexuel il faut aller aux toilettes. il faut toujours s'essuyer en haut en bas، ديما نغسل من القدام اللور، ماشي العكس، حيت العكس هو تيقدر يأثر فينا. Donc il faut éviter tous les produits d'entretien parfumés، يعني دوك لي جيل موسون اللي تيكونوا بارفومي ولا طالك وهذه il faut les éviter، تما كيفافوريزيو لينا داكشي. دونك هادشي كلشي سي pour la prévention. و لي sous-vêtements يكونوا en coton. les 3 remèdes، الاول il faut bien s'hydrater، نشرب الماء بزاف. ثانيا تريتمون يتخاد من عند طبيب مختص، يكون سور اوردونونس، حيت الا بقينا كناخذوا لي زونتيبيوتيك اتوريا ترافير بقينا تما. واللي بالنسبه اللي كياخذوا لي زونتيبيوتيك وما تيكملوش لونتيبيوتيك كيلكوز لا ريزيستانس وبقى تما مع الانفيكسيون اورينير. دونك ديما نشوفوا الطبيب ديالنا. كنتمنى ان لا فيديو تكون نالت الاعجاب ديالكم. ما تنساوش ديروا لايك لا فيديو، ما تنساوش تابوناو في لاباج ديالي. ميرسي.